السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنراجع مع بعض بعض الحاجات اللي خدناها. التوزيع الإلكتروني على سبيل المثال، كلنا عارفين التوزيع الإلكتروني وعارفين إن بيتوزع من المدارات الأقل في الطاقة إلى المدارات الأكثر في الطاقة. نبتدي بالمدار 1S 2S 3S 3S 3B 4S وهكذا. وكنا زمان بنختصر الحكايه دي ونقول انها عباره عن اس بس دبس اف دبس، بس احنا كنا بنعمل كده علشان ما كناش فاهمين التوزيع الالكتروني ممكن يتعمل ازاي. طبعا ده بالتفصيل، ولكن ممكن نكتب التوزيع الالكتروني بطريقه سهله جدا، وده اللي احنا هنقوله في الفيديو هنا. ازاي نعمل التوزيع الالكتروني بمنتهى البساطه وبطريقه سهله جدا من غير ما نحفظ الحاجات اللي هي الغريبه المكتوبه تحت دي. طيب، لما نيجي نوزع التوزيع الالكتروني بتاع اي ذره، كل المطلوب منك هو انت تشوف هي في انهي بيريود، في انهي دوره. طبعا بالعرض كده دي الدوره الاولى، الدوره الثانيه، الدوره الثالثه. بالعرض كده ده اسمه بيريود، اما بالطول ده اسمه مجموعه جروب. فانت المفروض تشوف بس هي في انهي دوره، في الدوره رقم كام. وليكن على سبيل المثال نتكلم على عنصر السكنديوم. ده في الدوره الكام يا جماعه؟ في الدوره الرابعه، يبقى ان باربعه. طالما في الدوره الرابعه امشي كده لحد اخر الدوره الرابعه وشوف لي الغاز الخامل اللي في الدوره اللي قبلها، اللي في الدوره الثالثه، اسمه ايه؟ اسمه ارجون. يبقى حط لي الغاز الخامل ده هنا اهو جوه الشورت نوتيشن او الارجون. يبقى انت كده وزعت، قلت ان التوزيع الالكتروني بتاع الحاله دي شبه الارجون زائد ايه بقى؟ لسه هنشوف زائد كام الكترون. طب السكنديوم عنده 21 الكترون، الارجون عنده 18، يبقى انت فاضل معاك كام الكترون؟ فاضل معاك 3 الكترونات. توزع الثلاث الكترونات دي بتاعتك على الاس والدي والاف والبي، مع العلم ان الاس يا جماعه اقصى حاجه بياخدها الكترونين، والبي اقصى حاجه بياخدها 6، والدي اقصى حاجه بياخدها 10، والاف اقصى حاجه بياخدها 14. فانت هتوزع كام كده بقى؟ 18 ناقص 21، هتوزع 3 الكترونات، يبقى هتحط 2 هنا وتحط 1 هنا، ويبقى انت كده عملت التوزيع الالكتروني بتاع السكنديوم. طبعا لما ان تكون باربعه، ان ناقص 1 تبقى ب3، ان ناقص 2 تبقى ب2. يبقى خلي بالك من حاجه مهمه جدا، الاس موجود في كل المستويات، لكن البي اقل حاجه موجود في 2 بي، مفيش 1 بي. الدي اقل حاجه في 3 دي، يعني الدي ما يظهرش الا اقل حاجه 3 دي. يبقى دي عشان يظهر لازم تكون الان بكام يا جماعه؟ اقل حاجه 4، عشان 4 ناقص 1 تطلع 3. يبقى الدي هيبتدي يظهر من اول الدوره كام؟ ممكن يظهر من اول الدوره الثالثه، لكن ما يظهرش من قبل كده. تمام؟ سوري، من اول الدوره الرابعه، لكن ما يظهرش قبل كده. ليه؟ لان الدوره الرابعه 4 ناقص 1 بايه؟ ب3. يبقى ال3 دي ده اللي هو اللي موجود هنا ده هيظهر بس من اول الدوره الرابعه. طيب، اللي هنا 4 ناقص 2 ما ظهرش الاف، مفيش اف بايه؟ ب2. امال اقل اف بكام؟ اقل اف ب4 اف، واقل جي ب5 جي. طبعا الجي مش موجود في الجدول، لكن ده اوربيتال من الاوربيتالات اللي عندنا، اس بي دي اف جي اتش وهكذا. طيب، يبقى اقل حاجه في الاس موجود في كل المستويات، اقل حاجه في البي 2 بي 3 دي 4 اف 5 جي. انا لما الاقي الرقم اللي طالع حاجه اقل من الطبيعي تشيلها خالص من الايه؟ من الحسبه، ما تكتبهاش خالص، لان مفيش حاجه اسمها 4 ناقص 2، مفيش 2 اف، مفيش 2 اف اصلا في وسط الحسبه بتاعتنا. تعالوا كده نشوف مثال تاني يا جماعه. نوزع عنصر مثلا زي الجاليوم. الجاليوم ده بردك في الدوره الرابعه، يبقى النوبل جاز اللي هنحتاجه هو الارجون. بردك ارجون ب 18 ناقص 31، الفرق كده كام؟ الفرق 13 الكترون. 31 ناقص 18 ب 13 الكترون. هتوزع ال 13 الكترون دول على المستويات اللي هنا، زي ما اتفقنا في المثال بتاعنا مفيش هنا اف. فدي انهي دوره يا جماعه؟ الدوره الرابعه، يبقى 4 اس و4 ناقص 1 3 دي و4 بي. وزع بقى كده ال 13 الكترون، 2 يفضل كام من 13؟ 11. 10 يفضل كام من 13؟ 1. يبقى 1 في الايه؟ في البي. لاحظ ان الجاليوم ده اول واحد في الايه؟ في البلوك هنا. البلوكه دي اسمها البي بلوك، والبلوكه دي اسمها الاس بلوك، والبلوكه دي اسمها الدي بلوك. يعني على حسب مكانه، عشان هو اول واحد هنا فحط في البي ايه؟ 1. لاحظ ان ايه؟ يعني لو كان هنا كان حطيت في البي 2 3 4 5 6، عشان كده دول 6 ايه؟ 6 مربعات. فعشان البي بيتملي ب6 فدول 6 مربعات، وعشان الاس بيتملي ب2 دول مربعين، وعشان الدي بيتملي ب10 دول 10 مربعات. لاحظ ايه كمان؟ لاحظ انك لو بصيت على المجموعات اللي هي الاولى الثانيه الثالثه الرابعه لحد الثامنه اللي هي النوبل جازز، اللي هي ممتلئه بشكل كامل وبتكون مستقره، لاحظ ايه؟ رقم المجموعه اللي هو الاولى الثانيه ده بيساوي عدد الالكترونات الموجوده في الاس زائد اللي في البي. يعني انت مثلا لو في المجموعه الرابعه
زي الكربون هيكون عندك ايه؟ 2 في الاس و2 في البي. لو النيتروجين 2 في الاس و3 في البي. عدد الالكترونات الفالنسي هو رقم المجموعه، هو عدد الالكترونات اللي موجوده في الاس زائد البي، لان المدارات اللي قبل كده كلها بتكون ممتلئه. طب لو انت في جروب بي اللي هي بتاعه الترانزيشن ميتال، هتكون عندك اس فيها 2 لان الاس اتملت، وعندك الدي بقى على حسب المكان بتاعك. لو انت هنا هيبقى فيها الكترون 1 2 3 4 لحد اخر واحد فيه 10 الكترونات. طب لو انت في الانر ترانزيشن ميتال، الانر ترانزيشن ميتال مكانها الحقيقي هنا دي عباره عن اللانثانايدز والاكتينايدز. اللانثانايدز والاكتينايدز موجودين ما بين ايه؟ اللانثانم بيبتدي بعديه يظهروا اللانثانايدز وبعد كده الهافانيوم. عشان كده تلاحظ ايه؟ ده 57 وده 72، يعني في 14 عنصر هنا. ليه؟ لان بيبتدي يحط الكترون في الدي وبعدين يبتدي يملى الاف وبعدين يرجع يكمل الدي تاني. يعني لما نيجي نوزع الترانزيشن ميتال او الانر ترانزيشن ميتال، مثلا اي عنصر وليكن مثلا نيوبيوم مثلا، سوري يورانيوم مثلا، وات ايفر اي عنصر من العناصر دي، نعمل ايه؟ هنحط في الاس 2 ونحط في الدي 1 ونبتدي نملى الاف على حسب بقى اللوكيشن بتاعه. لو كان يورانيوم يعني ايه؟ 3 في الايه؟ في الاف. يبقى دي الطريقه دي يا جماعه بمنتهى البساطه تقدر توزع فيها التوزيع الالكتروني. بعد ما خلاص مليت اللانثانم او الاكتينيوم، تبتدي ترجع تاني تملى في الايه؟ في الدي. يعني هنا تحط 2 دي 3 دي لحد ما تملى الدي بتاعك. طبعا لو انت عاوز توزع عنصر اليورانيوم، عنصر اليورانيوم مكانه الحقيقي فين يا جماعه؟ موجود هنا. عنصر اليورانيوم موجود هنا فين؟ في الدوره السابعه. هتستخدم النوبل جازز بتاع الدوره اللي قبلها اللي هو مين؟ الايه؟ الرادون اللي هو 86. 86 اطرحه من 92 يبقى الفرق كام يا جماعه؟ الفرق 6. تمام، الفرق 6. 6 الكترونات هتوزعهم ازاي؟ دي الدوره السابعه، يعني ده 7 وده 7 ناقص 1 6، 7 ناقص 2 5، 7 بي يبقى 7 اس، 6 بي 6 دي، 5 اف، 7 بي. طب انا عندي كام الكترون؟ قلنا 92 ناقص 86، عندي كام الكترون؟ 6 الكترونات. يبقى ابتدي اوزع الست الكترونات، احط 2 هنا واحط 1 هنا وبعدين ابتدي املى الاف. يبقى 2 و1 3، احط في الاف ايه؟ 3. ده عشان ايه؟ في اللانثانايد والاكسنايدز ده فيها اكسبشنز كتيره، بس احنا هنشتغل على قاعده سهله وبسيطه عشان نمشي عليها. إيه؟ لان لو مشينا ورا الاكسبشن بتاعتهم هنلاقيها كتيره جدا مش هنعرف نلمها. في الحقيقه في اكسبشنز كتيره للجدول الدوري، بس في اكسبشنز المفروض نبقى عارفينها، زي الاكسبشن اللي هنقولها بعد شويه اللي هي قاعده نصف الامتلاء. ده يا جماعه سمري للقصه بتاعتنا. هو زي ما انت شايف كده، التوزيع الالكتروني مرتبط بمكان العنصر فين؟ في الجدول الدوري. خلي بالك ان عنصر الهيليوم يا جماعه مفيش 1 اس ومفيش 1 بي. عنصر الهيليوم عباره عن 1 اس 2. تمام، مفيش ايه؟ مفيش مدار اسمه 1 بي. طيب ايه بقى القواعد بتاع الاستثناءات؟ اول قاعده من قواعد الاستثناءات قاعده اسمها قاعده نصف الامتلاء، ودي بتطبق على الخمس عناصر دول بس. بيحصل فيها ايه يا جماعه؟ لو انت بصيت على التوزيع الالكتروني بتاعهم، كان المفروض الكروم فيه رابع واحد، يعني عنده في الدي المفروض يكون 1 2 3 4 في الدي، والاس بتاعه مليان. الاس المفروض يكون فيه 2 والدي المفروض يكون فيه 4. يبقى المفروض كنا نكتب 2 4، لكن انا عملت ايه؟ بتقول قاعده نصف الامتلاء بتقول ايه؟ بتقول ان المدارات نصف الممتلئه والممتلئه اكثر استقرارا. بمعنى ان الدي هيستلف الكترون من الاس ويخلي الاس فيها الكترون 1 بدل 2، تبقى ساعتها الاس فيها الكترون والدي في كام؟ 5. يبقى في الحاله 4 الدي هيستلف الكترون، يبقى هو نصف ممتلئ عنده 5، والاس يبقى فيه الكترون 1. مش هتفرق بقى انت في الدوره الرابعه ولا في الدوره الخامسه زي في حاله الموليبدن. طيب وبالنسبه للثلاث ذرات التانيين اللي هو النحاس والفضه والذهب، نفس القصه. الدي المفروض كان يبقى فيه كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9، المفروض كان يبقى فيه 9. الدي المفروض كان يبقى فيه 9 والاس المفروض كان يبقى فيه 2، فبيستلف واحد من الاس، يبقى الاس فيه 1 والدي بتبقى فيها 10. يبقى المدار بتاع الدي بقى اكثر استقرارا. نفس الكلام هنا اهو زي ما انت شايف، استلف واحد من الاس بقى الاس فيه 1 والدي فيه 10. دي قاعده نصف الامتلاء، ولكن للاسف في اكسبشنز كتيره حتى لقاعده نصف الامتلاء نفسها، لدرجه ان في عالم اسمه ريتش وسوتر سنه 1988 عملوا بحث حاولوا يفسروا بيه القواعد الثانيه ديت، ولكن كل دي مجرد يعني زي ما بيقولوا كده ايه، محاولات، ولكن مش دايما بتفسر كل حاجه موجوده عندنا. يعني هم كانوا بيقولوا ان السبين بتاع الالكترونات فيه سبين اب وسبين داون، وبالتالي فان
الإلكترونات بتتملي في spin اللي هو فرادى أولًا، وبعد كده تبتدي يحصل لها pairing. فلو افترضنا إن أثناء ملي الإلكترونات في الD orbital بيبتدي المستوى يزداد استقراره لدرجة إنه يبتدي ياخد من الS orbital. يعني على سبيل المثال لو بصينا هنا كده عندك إلكترون واحد في الD، إلكترونين في الD، تمام؟ 3 إلكترونات في الD، بعد كده 4 إلكترونات في الD، 5 إلكترونات في الD. أول ما عندك 4 إلكترونات أو 5 إلكترونات بقى الD أكثر استقرارًا من الS، فهيبتدي يعمل إيه؟ يبتدي ياخد الإلكترونات اللي في الإيه؟ اللي في الS، فيخلّي الS ما يبقاش فيه إلكترونين، لأ يبقى الS جواه إلكترون واحد بس، لإن الD بقى أكثر استقرارًا زي ما حصل هنا في حالة 4 و5، تمام؟ بعد كده في الحالة بتاعة لمّا يبقى عنده 6 إلكترونات، 6 إلكترونات معناها إيه؟ معناها حَط 5 إلكترونات في spin والإلكترون السادس في الspin العكسي، فهو مفترض إن الspin العكسي طبعًا طاقته أعلى من الspin الأولاني، لإن طبعًا الbearing بيحتاج طاقة عشان يحصل، فالمدار الإلكتروني اللي حاطّه هنا ده طاقته بقت أعلى مرّة تانية، فحصل إيه؟ فابتدى يملى في مين؟ يملى في الS تاني، فرجع الS بقى فيه إلكترون، تمام؟ الS بقى فيه إلكترون والD بقى فيه 5 إلكترونات. بعد كده ما ابتدى يحط إلكترون كمان، ابتدى بقى إيه، بقى الD أكثر استقرارًا من الS، فالS رجع يفضى مرّة تانية ويبقى عمّالين نملى مرّة تانية في الB، فيبقى الD هيبقى فيه 7 إلكترونات ويستلف من الS إلكترون، ونفس القصة تستمر لحد ما يحصل إيه يا جماعة؟ لحد ما يحصل إن المدار يرجع تاني يبقى أكثر استقرارًا من ال الS من الS orbital، فتبتدي يرجع يملى تاني في الS orbital زي ما أنت شايف بعد ما يخلّص المدارات بتاعة الD orbital مرّة تانية. يبقى الD orbital ده محاولة منه لتفسير الظاهرة بتاعة توزيع الإلكتروني، ولكن التفسير ده يا جماعة مش علينا في المنهج بتاع الكيميا التحضيرية، وكمان زي ما أنت شايف هيكون ليه exceptions كتيرة، لإن في عالم تاني في سنة 2013 لقى إن في بعض العناصر مش ماشية تبع القاعدة دي. يعني لو القاعدة دي طلعت تفسّر مثلًا عنصر السيريوم مش هتلاقيها تفسّر عنصر زي البروتاكتينيوم، لكن إحنا بالنسبة لنا في التوزيع الإلكتروني هنمشي بالطريقة اللي إحنا اتفقنا عليها، اللي هي نحط 2 في الS وبعدين 1 في الD وبعدين نملى الF بتاعنا بعدد من الإلكترونات، وهيكون بالنسبة لنا البروتاكتينيوم ده عبارة عن exception والexceptions إحنا مش المفروض نعرفها. طيب تعالَ نشوف كده أمّا آجي أوزّع عنصر البروتاكتينيوم وهو كexception، فلمّا أوزّعه هابتدي أملى زي ما شُفنا المدارات من مستوى الطاقة الأقل للأعلى، يعني ممكن أكتب التوزيع بالطريقة الطويلة جدًا دي، أو أختصره بالshort notation وأكتبه بالشكل البسيط ده، اللي هو إن كل الذرات اللي داخلية دي عبارة عن واحدة من العناصر الانتقالية اللي هو الزيون، وبقية المدارات اللي فاضية برّه بالشكل ده. طيب في حاجة كمان ممكن نعملها يا جماعة، خلّي بالك إنك مش لازم عشان تكتب التوزيع الإلكتروني تكتبه بنفس الترتيب ده، يعني هيحصل إيه، لو أنا كتبت مثلًا لو جمّعت مثلًا ال1s مع بعضها المدار الأولاني، ال2s والاتنين B مع بعض، ال3s وال3B وال3D مع بعض، ال4s وال4B وال4D وال4F مع بعض، يعني جمّعت كل N زي بعضها مع بعضها. هل في غلط إن أكتب التوزيع الإلكتروني بالطريقة اللي تحت دي؟ لأ، ما فيش غلط إن أنا أكتبه بالطريقة اللي تحت دي، لكن أنا باراعي إن ترتيب المَلْي هو بيكون الترتيب اللي فوق مش الترتيب اللي تحت. طيب بعد ما عملتهم كده وقسّمتهم على حسب المستويات N ب1 وN ب2 N ب3 N ب4 N ب5 N ب6 أقدر أجمّع الإلكترونات اللي في كل مستوى من دول وأقول إن دي أسامي مستويات الطاقة الأساسية اللي هي K L M N O P Q، ويبقى كده المستوى الأول جواه إلكترونين، المستوى التاني جواه 8، المستوى التالت جواه كام؟ 2 و6 10 18، المستوى اللي بعده فيه 10 و6 و2 18 و3 21 وهكذا، تقدر تعرف التوزيع الإلكتروني في كل مستوى من مستويات الطاقة. طيب لو أنا عندي بقى أيون إزاي هاعمل التوزيع الإلكتروني؟ لو كان الأيون ده أنايون يعني شحنة سالبة ما فيش أي مشكلة خالص، لا توجد مشكلة على الإطلاق. لو الأكسجين مثلًا على سبيل المثال عنده 8 إلكترونات واكتسب إلكترونين يبقى بقى عنده 10، هتوزعه زي الذرة اللي عندها 10 اللي هي النيون عادي جدًا. لو كان زي النيتروجين عنده 7 إلكترونات واكتسب 3 بقى عنده 10، هتوزعه زي الذرة اللي هي عندها 10 بقى أيزو إلكترونيك ليها، يعني ليها نفس التوزيع الإلكتروني بتاع الذرة اللي عندها 10. أمّا لو كان كاتايون يعني بتشيل إلكترونات، لمّا تيجي تشيل إلكترونات في قواعد لشيل الإلكترونات غير قواعد التوزيع الإلكتروني العادية. لمّا تيجي تشيل إلكترونات، هتشيل الإلكترونات من الحاجة اللي عندها N أكبر الأول، وبعد كده إذا تساوت الN تبتدي تشيل من الحاجة اللي عندها L أكبر.
على سبيل المثال لو عندك ذره زي الحديد، لما اجي اشيل الكترونات اشيل من مين يا جماعه؟ من الاربعه ولا من الثلاثه؟ اشيل من الان الاكبر اللي هي 4 الاول، بعد كده ابتدي اشيل من الثلاثه. طيب في المثال ده اشيل من 4 اس ولا من 4 بي؟ الاثنين عندهم نفس الان ب4، يبقى مين اللي اشيل؟ اللي عنده ال اكبر. ايه ال اكبر؟ الاس ال بتاعته بصفر، البي ال بتاعته بواحد، يبقى اشيل الاول من ال4 بي وبعدين ارجع اشيل تاني من ال4 اس، وبعدين في الاخر خالص هشيل من مين؟ من الثلاثه دي. طب المثال الاخراني ده لما اجي اشيلها عندي 4 و5 و6، مين الان الاكبر؟ 6، يبقى ابتدي اشيل الاول من ال6 اس وبعد كده اشيل من الخمسه دي وبعد كده اشيل من الاربعه اف. يبقى انت بتشيل من الان الاكبر، اذا تساوت الان بتشيل من ال الاكبر. طيب هنتكلم دلوقتي عن تدرج الخواص في الجدول الدوري. اي خاصيه في الجدول الدوري لازم تلاحظ انها لو كانت بتزيد في العرض، يعني وانت ماشي من الشمال لليمين على عرض الجدول الدوري في خلال البريود، لازم يكون بتزيد. لو كانت بتزيد بالعرض يبقى لازم تكون بتقل وانت داون ذا جروب فروم توب تو داون. ولو كان العكس يبقى العكس، يعني لو كانت بتقل كده لازم تكون بتزيد كده، لازم يكونوا الاثنين عكس بعض. لو واحده بتزيد لازم الثانيه تكون بتقل، لو واحده بتقل لازم الثانيه تكون بتزيد. لاحظ ان السهم ده انا عملته تخين والسهم ده انا عملته رفيع، لان المقدار بتاع التغير في الاتجاه ده اكبر بكتير من مقدار التغير في الاتجاه ده، فاحنا بنرتب الحاجات الاول بالنسبه للترتيب الرأسي، وبعدين الناتج نبتدي نرتبه بالنسبة للترتيب الأفقي. يعني بنهتم بالاهتمام بالترتيب ده الأول وبعد كده نبتدي نرتب بالنسبة لده. طب إيه الحاجات اللي عندنا أو إيه الترندات اللي عندنا؟ هنلاقي إن في عندنا 6 حاجات هنوزعهم على حسب يا إما يمشوا على الترند ده أو يمشوا على الترند العكسه اللي هو المعاكس ليه. هنلاقي إن في 4 حاجات ماشيين بالترند ده وحاجتين ماشيين من الترند ده. يعني ايه؟ الزد افكتيف والالكترون نيجاتيفيتي والالكترون افينيتي والايونيزيشن انرجي زي بعض، كلهم بيزيدوا في الاتجاه ده وبيقلوا في الاتجاه ده. الاتوميك راديوس والميتاليك كاركتر عكسهم، بيقلوا في الاتجاه ده وبيزيدوا في الاتجاه ده. طيب لاحظ ان يا جماعه ان لما الزد افكتيف تزيد الالكترونات تكون اكثر ارتباطا بالنواه، فالاتوميك راديوس بيكون اقل، عشان كده العلاقه بين الاثنين دول ايه؟ عكس بعض. ولما يكون الالكترون اكثر ارتباطا بالنواه فالايونيزيشن انرجي بتزيد، عشان كده العلاقه بتاع الايونيزيشن انرجي والزد افكتيف نفس العلاقه. الاثنين دول الاربع حاجات دول بيتغيروا مع بعض، بينما الحاجتين دول بيتغيروا عكس الاربع حاجات دول. في اكسبشنز يا جماعه للكلام ده. الايونيزيشن انرجي المفروض انها بتزيد في الاتجاه ده، يعني المفروض المجموعه الثالثه تكون اكبر من الثانيه، لكن في الحقيقه في اكسبشن، الثانيه هي اللي بتكون اكبر من الثالثه والخامسه بتكون اكبر من السته. في حاله الالكترون افينيتي بردك في اكسبشن، الاولى اكبر من الثانيه والرابعه اكبر من الخامسه، والنوبل جاز بيكون عندها اقل قيمه للالكترون افينيتي، والهالوجينات بتكون عندها اعلى قيمه للالكترون افينيتي. طيب لو جاب لك سؤال بسيط بيقول لك اذا الاتوميك راديوس بتاع ذره اكس اكبر من ذره واي، فاي من العبارات التاليه صحيحه؟ بسيطه، شوف الترند بتاعه ماشي مع ايه وعكس ايه. انا بتكلم على الاتوميك راديوس، الاتوميك راديوس بقول ان اكس اكبر من واي. لما الاتوميك راديوس اكس اكبر من واي، ايه اللي مع الاتوميك راديوس؟ الميتاليك كاركتر. يعني لما اكس تكون اكبر من واي في الاتوميك راديوس يبقى اكيد اكس اكبر من واي في الميتاليك كاركتر، وهيكون العكس، يعني هتكون اكس اصغر من واي في الالكترون نيجاتيفيتي وفي الالكترون افينيتي وفي الايونيزيشن انرجي، لان الاربعه دول مع بعض والاثنين دول مع بعض والترند بتاع دول عكس دول. يبقى اذا كان الاتوميك راديوس اكس اكبر من واي فالميتاليك كاركتر اكس هيكون اكبر من واي، واكس هيكون اصغر من واي في الايه؟ في الاربع خواص دول، لان لما ده يزيد ده يقل ولما ده يقل ده يزيد. يبقى لو كان اكس اكبر من واي في الاتوميك ريديوس هيكون اكبر منه في الميتاليك كاركتر، وتكون دي الاجابه الصح. وهيكونوا دول غلط لان ده نفس الترند، ما ينفعش يكون عكس الترند. هو لو حط هنا واي وهنا اكس كانت بقت عكس صح، لو عكس كلمه لارجر لسمورة، المهم ان هو يعكس الترند بتاع المساله، لان الاربع خواص التانيين عكس الاثنين خواص الاولانيين. الالكترونيجاتيفيتي تلاحظ ان القيمه بتاعتها عباره عن قيمه ها مش مقاسه. يعني ايه مش مقاسه؟ لاحظ ان الالكترون افينيتي ميجرابل، يعني تقاس عمليا. يعني ايه تقاس عمليا؟ يعني انت بتعمل تجربه وتشوف الطاقه المنطلقه لما الالكترون يدخل جوه الذره، تمام؟ طبعا طاقه منطلقه او ممتصه بتقاس عمليا، والايونيزيشن انرجي ممكن تقاس عمليا، انما الالكترونيجاتيفيتي لا، ريلاتيف. يعني ايه ريلاتيف بقى؟ يعني هي بتتقاس لما تتكون رابطه ونشوف مقدار جذب الالكترونات بتاعه ذره، تمام، لالكترونات الرابطه دي، فدي مجرد ارقام ريلاتيف. وبيكون الفلور هو اكبر رقم فيها بيساوي رقم 4،
ودي الارقام موضوعه كده بالتقريب للايه العناصر كلها. لاحظ ان الكريبتون ليه الكترونيجاتيفيتي، ده معناه ايه؟ ان العناصر الكريبتون ده عامل رابطه، هو ازاي هتقيس له الكترونيجاتيفيتي من غير ما يكون ليه رابطه زي دول كده؟ ها، تمام. يبقى النوبل جازز احنا متعارف عليه في المنهج عندنا ان هم ما بيعملوش روابط، لكن في الحقيقه ممكن يكونوا بيعملوا روابط، وده لسه هندرسه في السنين اللي بعد كده. وطالما هم قدروا يعملوا روابط فتقدر تقيس لهم الالكترونيجاتيفيتي وتشوف بيقدر يشد الكترونات الرابطه ناحيته بمقدار قد ايه. اذا كان الفرق بين الذرتين في الالكترونيجاتيفيتي كبير، فالشد هيكون كبير قوي، فالرابطه هتكون ايه؟ رابطه ايونيه. اما اذا كان الفرق صغير او الاثنين زي بعض بالظبط ما في مقدار الشد، فالرابطه هتكون رابطه تساهميه ومفيش شحنه خالص على الذرتين. اما اذا كان اكبر من الصفر واصغر من الاثنين، فبنسميها بولار كوفيلنت او رابطه تساهميه، هي قطبيه لانتقال جزئي الالكترونات او لتكوين شحنه سالبه جزئيه وشحنه موجبه جزئيه. الالكترونات بتقعد فتره اطول عند واحده فيهم اكتر من الثانيه. لاحظ ان الحاجات الخضراء دي بتكون ميتالز، والحاجات الزرقاء دي بتكون نون ميتالز، ولما بتفاعل ميتال مع نون ميتال عاده بيكون الفرق في الالكترونيجاتيفيتي كبير، فبتتكون رابطه ايه يا جماعه؟ رابطه ايونيه، لان فرق الالكترونيجاتيفيتي بيكون اكبر من او يساوي 2، وبيحصل انتقال كامل للالكترون في الحاله دي. لما نيجي نرسم لويس ستراكشر، ايه القواعد بتاعه رسم لويس ستراكشر؟ القواعد بتاعه رسم لويس ستراكشر اول خطوه لازم تعملها ان انت لازم تحسب التوتال نمبر اوف فالنس الكترون. يعني احسبه ازاي؟ كل ذره تشوفها في انهي مجموعه، مجموعه كام، جروب نمبر بتاعها، وده هو عدد الفالنس الكترون بتاعها، وتجمعه. مجموعه اولى فيها كام ذره، يعني كل ذره رقم المجموعه بتاعها هو عدد الفالنس الكترون. جمع الارقام دي يديك التوتال نمبر اوف فالنس الكترون. اذا وجدت شحنه سالبه تزود عدد الفالنس الكترون، اذا وجدت شحنه موجبه تقلل عدد الفالنس الكترون. تمام كده انت عرفت عدد الفالنس الكترون. والفالنس الكترون دي الالكترونات اللي بتدخل في الرابطه او بتكون الروابط بمعنى ادق، بتشارك في تكوين الروابط. ممكن ما تدخلش في تكوين الروابط، لكن هي اللي مسموح لها انها تعمل روابط. الكور الكترون ما بتقدرش تعمل روابط. طيب بعد ما عرفنا عدد الفالنس الكترون، القاعده اللي بعدها تشوف انت محتاج كام عشان تحقق الاوكتت رول. الاوكتت رول يعني قاعده الثمانيات، يبقى كل ذره محتاجه 8. طب هل في اكسبشن ليها؟ الهيدروجين والهيليوم والليثيوم دول بيكتفوا ان هم يقلدوا مين؟ الهيليوم، يعني يبقى عندهم في المدار الخارجي كام؟ 2. فدول بيطبق عليهم قاعده ايه؟ الاثنينات. يبقى كل الذرات محتاجه 8 ما عدا الثلاثه دول محتاجين ايه؟ اثنينات. يبقى ده معناه تشوف عندك كام ذره تضرب في 8، ولو عندك هيدروجين هتضرب في 2 تجمع ده، يبقى ده الرقم اللي انت محتاجه فعليا عشان تحقق الاوكتت رول على كل الذرات اللي عندك. طيب لو قدرت بقى تجيب الفرق بين اللي انت محتاجه واللي عندك، ده بنسميه يا جماعه العجز. انا كان عايز كام ومعايا كام، الفرق ده عجز. العجز ده لو قسمته على 2 يديني عدد الروابط اللي انا محتاج اعملها علشان ارسم لويس ستراكشر. يبقى ده لما اقسم الفرق بين الخطوه الثانيه والاولى واقسمه على 2 يديني عدد الروابط اللي انا محتاجها علشان اعمل ايه؟ لويس ستراكشر. خلي بالك انت بتكون محتاج في بعض الاحيان تعمل روابط، لازم على الاقل كل ذره تكون على الاقل مربوطه برابطه واحده مع ذره ثانيه. ما ينفعش لويس ستراكشر يكون في ذره مش مربوطه خالص. تمام، يبقى على الاقل لازم كل ذره تكون مربوطه على الاقل بايه؟ بذره واحده. طيب لو انا محتار احط مين في النص، لو انت عندك ذرتين محتار تحط مين في النص، حط الذره الليس الكترونيجاتيف، حطها كسنترال اتوم. لاحظ ان الكربون بيكون دايما رباعي التكافؤ، والهيدروجين والهالوجينات وعناصر المجموعه الاولى بتكون احاديه التكافؤ، وعناصر المجموعه الثانيه بتكون ثنائيه التكافؤ، وعناصر المجموعه الثالثه بتفضل انها تكون ثلاثيه التكافؤ. لكن مفيش قواعد غير كده. تمام، دي المجموعه الاولى والهالوجينات والهيدروجين بيفضلوا ان هم يكونوا احاديين التكافؤ. الكربون بيكون رباعي التكافؤ. طب افرض انا مش عارف الذره دي التكافؤ بتاعها كام، تعمل ايه؟ تحسب الفورمال تشارج وتحاول تقلل الفورمال تشارج على قد ما تقدر. المركب اللي عنده فورمال تشارج اقل هو المركب الاكثر استقرار. طب افرض بعد ما حسبت الفورمال تشارج ولقيت عندي على السنترال اتوم في نيجاتيف تشارج او بوزيتيف تشارج، وفي جنبها على الاتومز الادجاسنت ليها المجاوره ليها شحنه عكسها، يعني في السنترال اتوم مثلا في بوزيتيف تشارج وجنبها نيجاتيف تشارج، او في نيجاتيف تشارج وجنبها بوزيتيف تشارج، الاثنين جنب بعض، واحده فيهم على السنترال اتوم. تقدر تسمح بان السنترال اتوم تعمل اكتر من 4 روابط، يعني تعمل اكسباندد اوكتت رول. ساعتها امتى يحصل الكلام ده؟ لو العنصر اللي موجود في السنترال اتوم من عناصر الدوره الثالثه وما بعدها، ساعتها يقدر يعمل اكسباندد اوكتت رول، انه ياخد شحنه
من عليه مع شحنه من على الذره الادجاسنت ليه، يعني هو لو هو سالب واللي جنبه موجب يروح الاشاره دي مع دي ويبتدي ايه الفورمال تشارجز تقل ويبتدي يتكون روابط زياده بنسميها الاكسباندد اوكتت رول. لو عندك بقى محتار شحنه سالبه محتار تحطها فين، حط الشحنه السالبه على المور الكترونيجاتيف اتوم، والعكس ايضا صحيح، يعني لو عندك شحنه موجبه محتار تحطها فين، حطها على الذره الليس الكترونيجاتيف اتوم. اذا وجد اكتر من لوس ستراكشر صحيح فكلهم صحاح وبنسمي هذه الظاهره ريزونانس. امثله بسيطه على الكلام ده، لو جينا نشوف النيتريك اسيد HNO3 ده يا جماعه، تعالوا نطبق بقى القواعد بتاعتنا. في كام فالنس الكترون موجودين عندنا؟ الاكسجين في المجموعه السادسه 6 في 3 في 18، والنيتروجين في المجموعه الخامسه، والهيدروجين في المجموعه الاولى، كده كلهم كام فالنس الكترون؟ كلهم 24 فالنس الكترون. محتاج كام عشان تحقق الاوكتت رول؟ 8 على كل ذره ما عدا الهيدروجين 2، يعني 8 و8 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 8 في 4 ب 32، و2 على الهيدروجين يبقوا 34. اطرحهم، ده كده العدد اللي انت محتاجه عشان تحقق الاوكتت رول 34، لكن اللي موجود معاك هو 24. العجز كده كام؟ 10. 10 تقسمه على 2 يطلع لك كام رابطه؟ 5 روابط. يعني انت محتاج تعمل 5 روابط. طبعا الهيدروجين احادي، ما ينفعش نعمل له اكتر من رابطه. فالخمس روابط، الرابطه الثانيه دي ممكن تحطها هنا او هنا ويبقوا الاثنين صح، وده ريزونانس ستراكشر ما فيهوش مشكله. طيب نفترض انك حطيت الدبل بوند دي هنا، انت كده عملت 5 روابط، يعني استهلكت 10 الكترونات من كام يا جماعه؟ من ال 24 الكترون فالنس اللي كانوا معايا، يبقى فضل معايا كام؟ 14. 14 على 2 فيهم كام؟ فيهم 7. 7 14 على 2 فيهم 7 لون بير، يعني اقدر اوزع اللون بير دول بقى على الذرات عشان احقق على كل ذره الاوكتت رول اللي كانت ناقصه عندها. لو الرابطه عامله لو الذره عامله رابطه واحده تبقى محتاجه 3 لون بير، لو عامله رابطتين يبقى محتاجه 2 لون بير، لو عامله 4 روابط مش محتاجه حاجه خالص، لو عامله 3 روابط تبقى محتاجه لون بير واحد. يعني هو لو عامله رابطه واحده تحتاج 3 لون بير، لو عامله رابطتين تحتاج 2 لون بير، لو عامله 3 روابط هتحتاج لون واحد، لو عامله 4 روابط مش هتحتاج لون خالص. ليه؟ لان كل رابطه بتعمل الكترونين فبتكمل العدد ده باللون. طيب انا عندي 7 لون، يبقى احط 1 2 3 4 5 6 7، يبقى انا كده رسمت لويس ستراكشر بتاع المركب بتاعنا. نفس الكلام تقدر تعمله لاي مركب تاني، بس لاحظ ان في بعض الاحيان بتكون الذره اللي في الوسط من المجموعه الاولى او الثانيه او الثالثه، الاولى بتفضل تعمل رابطه واحده، الثانيه بتفضل تعمل رابطتين، الثالثه بتفضل تعمل 3 روابط، وما بتكملش الاوكتت رول، برغم ان هي كان ممكن تكمل الاوكتت رول وتعمل رابطه رابعه. لا، هي مش هتعمل رابطه رابعه، هي بتكتفي ب3 روابط، لان ده انكمبليت اوكتت، بيكون خلاص يعني حاجه مخصصه للعناصر بتاعه الاولى والثانيه والثالثه، بيعملوا رابطه اولى. الاولى بتعمل رابطه واحده، الثانيه بتعمل رابطتين، والثالثه بتعمل 3 روابط. طيب تعالوا كده نبص على المثال بتاع الكربونيت اللي تحت ده. الكربون في المجموعه الرابعه والاكسجين في المجموعه السادسه، 6 في 3 ب 18 و4 ب 22، بس ما تنساش ان في 2 نيجاتيف تشارج، يبقى الاربعه يتضافوا كمان على ال 22، يبقى عندي 24 فالنسي الكترون. محتاج عشان احقق الاوكتت رول 8 على كل ذره، دول 4 ذرات، 8 في 4 ب 32، 32 ناقص 24 يبقى العجز كام؟ العجز 8. 8 على 2 فيها 4 روابط زي ما انت شفت. هتحط رابطه احاديه في كل حته ويفضل معاك رابطه ثنائيه كمان محتار تحطها فين، فهتقدر تحطها هنا او هنا او هنا، يبقى عندك 3 ريزونانس ستراكشر سلاب. طبعا انت عملت 4 روابط، يعني استهلكت 8 الكترونات من الالكترونات اللي كانت عندك. هتبتدي تاخد بقى الالكترونات اللي فاضله وتوزعها عشان تحقق الاوكتت رول على كل ذره. الذره اللي عامله رابطه واحده هتحتاج 3 لون بير، الذره اللي عامله 2 رابطه هتحتاج 2 لون بير، وهكذا زي ما قلنا في الخطوه اللي فاتت. وكده تبقى رسمت لويس ستراكشر. طب بس التساؤل بقى، ازاي في 3 ريزونانس ستراكشر؟ يعني ايه 3 وهم الثلاثه صح؟ هقول لك. ده معناه ان مثلا على سبيل المثال الرابطه دي بتقضي تلت وقتها كسنجل بوند، تلت وقتها كسنجل بوند، وتلت وقتها كدبل بوند. يبقى هي في الحقيقه بين الدبل وما بين السنجل، وبما انها بتقضي تلتين وقتها كسنجل وتلت وقتها كدبل، فهي بتبقى اقرب في خواصها للسنجل بوند منها للدبل بوند. اخر مثال عندنا هنجيبه على الاكسباندد اوكتت رول. مركب زي ده لو طبقت عليه القواعد بتاعتنا هيطلع ان انت محتاج تعمل 4 روابط ويبقى المركب تمام ما فيهوش مشكله، لان كل ذره هيبقى حواليها 8 الكترونات. ولكن لما بتعمل الكلام ده وتخلصه بتفوجئ ان الفورمال تشارج اللي موجوده على الذره اللي هنا دي موجب 2، وعلى ده ناقص 1 ناقص 1 ناقص 1 ناقص 1. لاحظ ان مجموع الفورمال تشارجز اللي موجوده على المركب ككل لازم تساوي الشحنه الكليه اللي على المركب. ففي الرسمه الاصليه بيكون اللي هي محققه اوكتت رول، بيكون هنا في
positive 2 وهنا negative، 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 فالمجموع بيكون -2. مش دي المشكلة، لكن المشكلة إن السلفر في عناصر الدورة التالتة وما بعدها، وعليه شحنة موجبة، والذرات اللي جنبه عليها شحنة سالبة، فأقدر أشيل واحدة من الموجب بتاعته مع واحدة من السالب، وأعمل رابطة من هنا بإن أنا آخد لون بير من اللي كانوا هنا وأعمل بيهم رابطة، وآخد لون بير من اللي كانوا هنا وأعمل بيهم رابطة، يبقى أنا كده إيه، شِلت شحنة موجبة مع واحدة سالبة، موجبة مع سالبة، يبقى المركب ككل الformal charges اللي عليه قلّت، فبقى أكثر استقرارًا. ده ما أقدرش أعمله إلا إذا كانت الذرة الوسطية دي من عناصر الدورة التالتة وما بعدها، عشان تقدر تسمح لي إنها تعمل أكتر من 4 روابط، ويبقى حواليها أكتر من 8 إلكترونات، وتحقق حاجة اسمها الexpanded octet rule. طب سؤال بسيط، هي الformal charge بتتحسب إزاي؟ الformal charge بتتحسب بطريقة بمنتهى البساطة. عشان تحسب الformal charge على أي مركب، اكسر الشركات دي كلها، اكسر الشركات دي كلها ورجّع لكل واحد حقه. دلوقتي بعد ما كسرنا الشركة لكل واحد يرجع له حقه، يبقى ذرة الأكسجين هتاخد من الرابطة دي إلكترون واحد بس، يبقى عندها كام إلكترون؟ 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. هي كانت في المجموعة الثابتة كان عندها 6 إلكترونات، ودلوقتي بقى عندها 7 إلكترونات، يبقى بعد ما كسرنا الشركة طلعت كسبانة إلكترون زيادة، يبقى عليها شحنة -1. طب لو طلع عندها زي الحالة دي، عندها 1، 2، 3، 4، 5، 6، عندها 6 إلكترونات، كان عندها 6 إلكترونات وبقى عندها 6 إلكترونات، يبقى العدد ما اتغيّرش، يبقى الشحنة اللي عليها 0. يبقى إذا كان العدد هو، يبقى الشحنة 0، إذا العدد زاد تبقى الشحنة سالبة، إذا العدد قَل تبقى الشحنة موجبة، وبكده تقدر تحسب الformal charge بمنتهى البساطة على كل ذرة. وكده يا جماعة نكون خلصنا الشرح بتاعنا والمراجعة بتاعتنا. لو في تفاصيل أكتر عايز تشوفها تقدر ترجع للفيديوهات التانية وتتفرج فيها على التفاصيل بتاعة شرح كل معلومة. شكرًا يا جماعة لحسن استماعكم وأتمنى لكم التوفيق دايمًا.